الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو نشارك معكم الكتالوج ديال شهر 1 2023. اولا كيظهر لينا بلا عندنا منتوج جديد في هذا الكتالوج اللي هو هاد الماسكارا، ماسكارا ديال ديوان قابله للانحناء 360 درجه. كما كتشوفوا الشكل ديالها غتبقى لنا فقط ب 85 درهم في الكتالوج. اما الا تقديتيها في ال site فاكيد غتكون عندك بثمن اقل 30%. عندنا وانت، لا هاد مجموعة ديال وانت، كريم نهار، كريم الليل. عندنا هاد الكريم ديال لوف ناتيغ، هذا ديال الليمون. هاد الكريمات ديال اليدين حتى هما كذلك مجموعة جديدة. عندنا هاد العرض ديال ايكلا والكريم ديالها ديال النساء، وايكلا والسبراي ديال الرجال اللي غادي نتقداو في هاد الشهر 12. الا تقدينا 250 درهم في شهر 12 فغتخول لينا اننا في شهر 1 نقدروا ناخذوا ايكلا ديال النساء والكريم وايكلا ديال الرجال بثمن اللي ناقص اللي هو 169 درهم. كذلك ملي تدخل شهر 1 نتقداو 250 درهم ونقدروا ناخذوهم فقط 169 درهم، يعني اما ديال النساء اما ديال الرجال. عندنا عطر ايفلي، عندنا إلفي عفوا. عندنا هذا العطر فيه عرض ديال الا تقديتي 200 درهم غيبقى لك 129 درهم. عطر ديال غلاسيير الا تقديتي 200 درهم غيبقى لك فقط 119 درهم. كذلك عندنا هنايا بالنسبة عندنا سيروم اوبتيمالز، كريم اوبتيمالز، الا تقديتي اي حاجة من هنا فغيبقى لك في هذا الماء ديال التنظيف فقط ب 23 درهم، غيبقى بثمن اللي ناقص بزاف. عندنا هذه المجموعة ديال ايسونسيال، عندنا كريم اليدين ديال البشرة ديال ميركاند هاني، كذلك منظف اليدين والجسم، يعني هذا فيه تنظيف لليدين والجسم في نفس الوقت. الا خديتيهم المجموعة كاملة كتبقى لك فقط 169 درهم. عندنا هاد سميتو احمر شفاء اللي زوين بزاف، انا عندي واحد منهم، ها هو غزال، يعني الشكل ديالو غزال وكريمي. انا عندي تقريبا يمكن عندي هاد اللون، هذا هو اللي عندي، كنت خديته في عروض توصيل في شهر 11. عندنا fond de teint ديال الديوان، الا خديتي هو وال concealer كيبقى لك مصحح العيوب كيبقى لك 154 درهم. عندنا هاد العطر ديال نورديك واتر ديال النساء وديال الرجال كيبقى 199 درهم. عندنا الكريمات ديال الرجلين، الا خديتي اي واحد كتبقى لك هاد الحجر فقط ب19 درهم. عندنا معجون الاسنان، اي واحد خديتي من هادو كتبقى لك شي 9 اسنان فقط ب19 درهم. عندنا هايركس، انواع ديال هايركس، عندنا هاد هايركس اللون الاحمر ديالو فهو ديال الشعر المصبوغ. عندنا اللي فيه الموف ديال تيخلي الشعر كثيف اكثر، كذلك فيه سولت. عندنا هاد جيل ديال الاستحمام ديال مين، الا خديتيه كيبقى لك مزيل العرق بالمجان. عندنا اوبتيمالز، كذلك هاد القناع ديال الوجه. عندنا كذلك هاد القناعات ومقشر، يعني عندنا قناع ومقشر ديال النعناع وقناع مقشر ديال الكوكو. اما داك الاخير اللي بال rose فهو فقط قناع وانت. عندنا نوفيج، عندنا عطر هنا، عندنا عطر ديال اكلانوي كيبقى فقط 219 درهم. عندنا عطر ديال عنبر كيبقى 219 درهم والكريم ديالو 45 درهم. هنا عندنا عطور، عطر الاول اورونوتينغ 435، بوزيز و سينياتير ديال النساء. عندنا عطر جيورداني جولد ديال النساء، عندنا ميس جيورداني كريم كذلك ديالها، عطر لوسيا. مهم هادو عطور ديال الناس. عطر ديال لوف بوشن في هاد الشهر 1 غيبقى فقط ب 99 درهم، عرض اللي ناقص بزاف، يعني هاد العطر غيمشي بثمن اللي ناقص بزاف. عندنا هاد العطور، كذلك هاد الرداد او لا سبراي كيبقاو كذلك الا خديتي اي واحد كتبقى لك هاد الصابون قطعه شامبون لوفناتش كتبقى بالمجان، يعني صابونه بالمجان. عندنا هاد السبراي ديال البوسيس، عندنا هاد العطور. دابا غنبداو في العطور ديال الرجال. عندنا اكلانوي ديال الرجال، عندنا عطر ديال هاد العطور كاملين ديال الرجال مستر جيورداني. اللي بغى يشوف الاثمنه يقدر يوقف سينياتور هاد العطور. عندنا كذلك جيورداني اللي كاين عندنا في شهر 12 دخلت ب l'emballage جديد، الا خديتي جوج كتبقى لك وحده فابور، يعني نقدروا نستغلوها في هاد الشهر ناخذوا منها اكثر. شهر 12 شهر 1 يا ربي تكون 215 درهم. عندنا هاد العطر ديال الرجال. والان غنبداو في جيورداني. عندنا الا خديتي fond de teint ديال جيورداني كيبقى لك هاد البودر ديال incolore بالمجان. عندنا قلم العينين وهاد الفرشات. هاد القلم ديال العينين ديال جيورداني فهو زوين بزاف، عن تجربه الشخصية خديته في شهر 11، زوين بزاف غزال ما كيديعش. عندنا هاد احمر الشفاه، ظلال الجفون، ايلاينر، ماسكارات، كذلك هنا مجموعة على حسب الحواجب. كما قلت لكم اللي بغى يشوف الاثمنه فيمكن ليه يوقف ويشوف الاثمنه. عندنا احمر شفاه mat ديال الديوان. هادو انواع ديال الفرشات. عندنا طلاء الاظافر غيبقى يعني تخفيض ديال 40%، يبقاو 39 درهم لكل واحد. عندنا هاد BB crème زوين بزاف، ديال BB crème ديال incolore كيبقى ب 59 درهم، وهاد احمر الشفاه كذلك ب 59 درهم. عندنا هنايا ديال اوبتيماز مقشر وواقي ديال الشمس اوبتيماز. عندنا هنا بيور سكين، هاد الصابونه جديدة اللي كاينه عندنا في هاد الشهر، جديدة ديال شهر 12. شهر 12 عندنا بواحد الثمن اللي تقريبا واقيلا ناقص، ما عقلتش بالضبط الثمن. المهم اللي بغى ياخذها يقدر ياخذها، من تكون حاجة جديدة فهي كتكون ثمن اقل. المهم عندنا هاد ميلك اند هاني المزيل المرطب ومزيل الخلايا الميتة، الا خديتي واحد كيبقى لك واحد بالمجان. عندنا هنا لوف ناتور جيل منظف ومنقي، وهاد مصحح العيوب، هادو ديال البشرة الدهنية. عندنا هاد كريم والصابونه ديالو ديال ميري بيري. عندنا في هاد الشهر هما دخلوا شهر 12 مجموعة اللي جديدة. عندنا هاد كريمات الجسم، وعندنا هنا مجموعات نوفيج على حسب كل بشره. غادي ندوزهم بشكل سريع. مجموعة نوفيج كتكون عندنا في كل شهر، يعني اي كتالوج فمجموعه نوفيج كتكون عندنا. عندنا هنا شامبون ديال هايركس ديال تساقط الشعر، هو والملين والمنشط، غيبقاو بثمن 65 105 دراهم بالنسبة للمنشط. عندنا هذا شامبوان ديال منو شامبوان منو démêleur ديال ال coco. عندنا شامبوان الثاني ديال الحامض، وشامبوان الاخير ديال النعناع، شجرة النعناع خلاصه الصبار ديال القشرة. عندنا هذه المجموعة ديال الشعر الجاف ديال شامبوان ملين ديالو والزيت، وكذلك داك هذاك الزيت الساخن. هنا هذا شامبوان ديال الوليدات الصغار، منو شامبوان منو gel douche والكريم وسبراي والصابونه. هنا كذلك عندنا crème douche و gel douche، وكذلك فرشاة الجسم. هنا عندنا فيمينيل، وهنا صابونه ديال لوف ناتور ديال هذا ديال التوت وديال الشاي الاخضر. عندنا ماسكارات وايلاينر. هنا عندنا واحد العرض، الا خديتي يمكن لك تشري ماسكارا والايلاينر، ايلاينر فقط ب 95 درهم بجوج. طلاء الاظافر، الا خديتي اي طلاء الاظافر كيبقى لك مبرد بالمجان. عندنا هنا مجموعة ديال الوجه منشط والزيت ديال البشرة الدهنية. الا خديتي اي حاجة، يعني خديتي الا خديتي مستحضر الوجه هاد الحكيك، فيمكن لك تستافد اما من الزيت او المنشط بالمجان. عندنا هاد العطر ديال لوف اب والتيندر، تقدر تاخذهم بجوج فقط 125 درهم. جيل استحمام، الا شريتي جيل استحمام لوفنش ستحصلون على الصابونه او الاسفنجه بالمجان، يعني واحد فيهم بالمجان. عندنا سيلك، الا خديتيهم بجوج تقدر تاخذهم ب 99 درهم. بالنسبة لهاد الزيت ديال الشعر، يعني هو الشعر وديال الجسم ديال لوف ناتور، تقدر تاخذ اي واحد فيهم 49 درهم، فهما جابوا واحد الثمن اللي ناقص، ثمن ناقص بزاف. وفي الاخير الصفحة كيبقى عندنا اكتيفل مزيل العرق، كيبقى فقط لكل منتج 32 درهم. كاينين اربعة انواع ديال اكتيفل. المهم هذا هو la vidéo ديالنا، نتمنى يعجبكم la vidéo وبسلامه عليكم.